قبل ما نبدأ دوس لايك واشترك في القناة. بتبدأ قصتنا مع طفل مولود اسمه لال. مامته سمته لال على اسم جدوده الثلاثة. جده مات حرب باكستان، وجد جده مات في الحرب العالمية الثانية، وجد جد جده مات في الحرب العالمية الأولى. كل إنجازاتهم في الحياة إنهم بيموتوا. المهم لما بيكبر مامته بتتفاجئ إنه معاق ذهنيا وعنده بطء في الفهم، ولأن نمو جسمه ضعيف عن باقي الأطفال ركبت له دعامة في رجله. المشكلة إن مفيش مدرسة عايزة تقبله، بس مامته عايزاه يتعلم زي كل الأطفال. فبتعدي على مدير المدرسة في البيت وبتتحايل عليه. قال لها ابنك فهمه بطيء وهيتعبنا معاه. بس لما لقى مامته مصبة إنه يتعلم بيوافق. وأول يوم مدرسة الأطفال بيستغربوا بيخافوا يقعدوا جنبهم، فبتنده عليه بنت اسمها روبي عشان يقعد جنبها، وبيتعرفوا على بعض وبتتكون بينهم صداقة. وكل يوم بيعدي بيقربوا لبعض أكتر، للدرجة إنه بيروح المدرسة عشانها. وفي يوم الحرب بتقوم والجيش بينزل البلد، ومامته خافت عليه وخدته سافرت عند أختها، وهناك اتعرف على أصدقاء منهم واحد اسمه شاروخان. وشاف لال وهو بيرقص وعجبته الرقصة واتعلمها منه، وبقى ممثل مشهور بسببها. وبعد ما الحرب خلصت بيرجعوا لقريته تاني، وبيقابل روبي لكن الأطفال بيتنمروا عليه وبيهدفوه بالطوب. قالت له يجري من هنا بسرعة، وفعلا بيجري بأقصى سرعة، والدعامة الحديد بتتكسر وبيكون أسرع من الإنسان الطبيعي. تاني يوم بيتفاجئ إن روبي غابت من المدرسة، ولما بيعدي عليها بيلاقي باباها بيتخانق مع مامتها بسبب الفلوس. والموضوع بيكبر وبيضربها على دماغها وبيموتها، والشرطة بتقبض عليه وبيدفنوه بيتها. ولأن مفيش حد يعتني بيها بيبعتوها لجدتها تعيش معاها. والمفاجأة إن جدتها هي الشغالة اللي عندهم في البيت، وبيقضوا طفولة جميلة مع بعض. وبتعدي السنين وبيدخلوا نفس الجامعة. المشكلة من العيات المتنمرة بتدخل معاهم نفس الجامعة، وكالعادة بيطلع يجري منهم، بس بيفضلوا وراه بالعربية وبيهرب منهم جوانا دي. وبصدفة بيدخل في سباق وبيكون أسرع من كل المتسابقين. المدرب قال لهم مين الولد ده؟ أنا عايزه معايا. وفعلا بيعمل عقد معاه وبيضمه للمسابقة. ولأنه فهمه بطيء ما كانش بيجري غير لما روبي تقول له، ومع إنه دايما الأول بس بيفضل مكمل لحد ما تقول له أقف. بس كل حاجة بتتغير لما روبي ترتبط بواحد تاني، وأول ما بيشوفهم بيضربوا بالقلم. قالت له انت تعرف ده معاه فلوس قد ايه؟ وبيقعدوا مع بعض وبيطلب منها الجواز، لكنها شايفة انه ما يناسبهاش بسبب هباوته، وخصوصا ان حلمها تكون ممثلة مشهورة وغنية. قالت له انت زي اخويا. وهو يا عيني بيحبها جدا، وبيخلص جامعته وبياخد الشهادة. ومامته شايفة انه لازم يدخل الجيش زي اجداده، وفعلا بينفذ كلامها وبيتعرف على باله وبيكون صديقه الوحيد. قال له انا نفسي افتح مصنع ملابس كبير زي جد جدي. قال له ايه ده؟ هو جده عنده مصنع؟ قال له لا، كان نفسه برضه. أثناء التدريبات الضابط بيكون مبسوط إنه بينفذ التعليمات بالظبط. في يوم بالا بيشوف ملابسه الداخلية ومش بتعجبه، فصمم له فانيلا على مقاسه واقترح عليه ملابس للجنود. والضابط بيثبت كفاءته في الشغل وبيصمم أجمل بوكسرات في المعسكر. في يوم بيتفاجئ بصور فاضحة لروبي والناس بيطالبوا بحبسها، فاستأذن من المعسكر وبينزل يشوف المصيبة دي. قالت له دفعت كفالة وقفلت القضية، لكنه لسه بيحبها وبيطلب الجواز لتاني مرة. بس غيرت الموضوع وقالت له بكرة هقابل منتج اسمه عباس هيخلينا نبلس ومش هتفتحها على دماغه أصلا بسبب إعاقته. تاني يوم بتقابل عباس بس كان نسوانجي وكل شغله شمال في شمال، وهي ما صدقت إنها وصلت له. قالت له عايزة أمثل. قال لها وماله حبيبتي، نعمل لك فيلم مخصوص. في الناحية التانية بقى لال اقترح عليه إنهم يفتحوا مصنع ملابس بعد الجيش. قال له اتفقنا، أنا هصمم وأنت تبيع. تاني يوم بيطلعوا مهمة على الحدود الهندية، ولالا يا عيني كان خايف عشان ما بيحبش القتل. وبيوصلوا بيلاقوا عدد الإرهابيين قليل. المفاجأة إن عددهم كبير بس عاملين كمين. وللأسف صديقه الوحيد بيموت، ولال بينقذ أدغل من الجنود وأنقذ إرهابي معاهم، وهو ما يعرفش إنه إرهابي، بس خد طلقة في المنطقة الخلفية على أقصته. وفاضل كذا يوم في المستشفى وبيتعرف على الإرهابي اللي اسمه شادي، بس بيتخنق منه بسبب عقله الصغير. وبعد كام يوم نزل أجازة وبالصدفة فلالة بعربية، ومع إنها بعته لكنه بينزل وبيجري وراها زي المجنون لحد ما وصل للفندق اللي موجودة فيه. وبيتفاجئ بعباس بيضربها بالقلم على وشها، وطبعا بيتجنن عشانها وبينزل فوق ضربك. قالت له العباس معلش ده مجنون، ما تعملش عقلك بعقله. وكالعادة بتمشي وبتستغنى عنه، وبيفضل طول الليل حزين. بس لما اتصلت بيه نسي كل زعله. قالت له أنا آسف على اللي حصل، بس كان لازم أعمل كده عشان محدش يأذيك. وبعد كام سنة بيطلع من الجيش وبيعيش حياته الطبيعية، وبالصدفة بيقابل شادي. قال له زمان الإرهاب كان غاسل مخ، بس دلوقتي تبت وعرفت الحقيقة. صحيح لما أنقذتني كنت تعرف إن إرهابي؟ قال له لأ. وبيقعدوا مع بعض وبيحتفلوا برأس السنة. في نفس الوقت روبي بتحاول تقتل نفسها لأنها فشلت في حياتها ودخلت في اكتئاب، وقبل ما تموت بتشوف طيارة وبتفتكر طفولتها مع لال، وبتفوق في آخر لحظة. تاني يوم بيزور أسرة صديقه بالا اللي مات في الجيش،
وبيتفاجئ إن أسرة فقيرة وحالتهم صعبة، وهنا بيفكر يفتح مصنع الملابس الداخلية زي ما اتفقوا، وبينظف المخزن اللي جنب بيته، وبيبدأ الشغل ب3 مكانات. ويوم بعد يوم كمية الإنتاج بتزيد والدنيا ماشية تمام، بس بيفشل في التسويق المنتج لأنه محتاج واحد شاطر. فبيقابل شادي وبيعرض عليه الموضوع، وبيعملوا عرض الفانيلا عليها بوكسر هدية، بس بيفشلوا. وفي يوم شادي بيلاحظ إن كل عرضات أزياء بنات، فطلب منه يسمي المصنع باسم بنت أكيد انتوا عارفينها إيه. أي. وفعلا المبيعات بتزيد وبيزودوا عدد الموظفين، وفي خلال سنة بيكون عندهم مصنع كامل، وبيبعتوا الأرباح لأسرة صديقه بالا، فبيتصدموا من الملايين اللي شافوها. في يوم شادي بيشوف هجمات إرهابية في الهند، وبيكون حزين لأنه في يوم كان منهم، فبيقول له أنا هسيب الشغل وانصح الإرهابيين وأعرفهم الطريق الصح. وفعلا بيودعه وبيمشي كده. كل اللي في حياته سابوه ما عدا مامته. بس الحلو ما بيكملش، بعد أسبوع بيجيله اتصال من البيت، وبيتفاجئ إن مامته تعدانة، فبيرجع البيت بسرعة وبيتفاجئ إنها عندها السرطان وبتموت قدام عينيه. فبيقلب المصنع مستشفى وبيسميها باسم مامته، وبيشتغل مكانها في المزرعة وبينفذ وصيتها، وبيفضل عايش 2 في وحدة وحزن. وفي يوم من الأيام بيتفاجئ روبي قدامه، لكن كالعادة بتطلع مجرد تهيؤات وهمية. تاني يوم الصبح بيلاقيها قدامه، بس مش بيفرح ولا حاجة لأنه متعود على التهيؤات دي، لكنه بيكتشف إنها مش تهيؤات وقدامه حقيقي. فبيجري عليها زي المجنون وبيحضنها وبيحكي لها اللي حصل معاه السنين اللي فاتت. قال لها صحيح انت رجعتي ليه؟ قالت له عباس يا اخويا. ماله عباس؟ قال اللي بلست يعني عمل انجاز يعني ولا ايه؟ قالت له اتحكم عليه بالسجن في جريمة قتل، فهيفضل عند اهله، وانا جيت لك. ومع انها اتخلت عنه كتير لكنه بيسامح، ومش كده وبس، بيحاول اي طريقة يخرجها من الحزن اللي هي فيه، وبيعرض عليها الجواز بقلب جامد. بس اتصدم لما قالت له مش موافقة. قال لها لو لفيت الدنيا كلها مش هتلاقي حد يحبك زيه. ونفسيته تعبت وندم انه حب واحدة زيها. في اللحظة دي بتدخل عليه وبتقول له أنا ظلمتك كتير، أنا موافقة أتجوزك. في الصباحية بيتفاجئ إنها جايبه له جزمة هدية. قال له إيه يا ولية، حد يجيب لحد جزمة في الصباحية؟ المشكلة إن الشرطة بتيجي لهم في نص الليل عشان تقبض على روبي، فسلمت نفسها بهدوء عشان ما يحسش بيها. وبيصحى من النوم مش بيلاقيها، وخايف لا تكون سابته مشيت زي كل مرة، وبيفضل طول اليوم قاعد مستنيها بس بدون فايدة. قرر إنه يفضل يدور عليها في كل مكان، وفضل يجري أيام متواصلة بجزمتها الجديدة على أمل إنه يلاقيها. واستمر على الحال ده كذا شهر، لدرجة إن الإعلام حاولوا يعملوا معاه لقاء لكنه مهتمش وكمل طريقه. في الناحية التانية اتقبض على عباس بسبب اعترافاته، فاعتبروها شاهد ملك في القضية، واتحبست 6 شهور. والناس اتضوا ولف الهند كلها من شرقها لغربها. وبعد 4 سنين و7 شهور وقف. الحمد لله محدش يستغرب، ده هند يا باشا، يعني يجري 20 سنة متواصلا محدش يقول له انت بتعمل ايه. الإعلام سألوه وقف ليه؟ قال لهم حاسس اني تعبت. قالوا له حاسس كمان؟ مش متأكد. في الوقت ده روبي بتشوفه على التلفزيون وبتبعت له العنوان عشان يزوره، وبيقابله بعد غياب 5 سنين. وأثناء ما بيتكلموا بيسمع حد بيقول لها ماما، وبيتفاجئ إن ابنه قال له اسمه أمل نشات. قال لها إيه الصدفة دي؟ ده اسم عيلة أبوه زي اسم عيلتي. قالت له مش صدفة ولا حاجة، أنت أبوه. وبتكون أجمل مفاجأة في حياته. وبعد أسبوع بيعملوا الفرح وبيلموا النقطة، وشادي بيبارك له، وبيكون مع الأطفال اللي أنقذهم من الفكرة الإرهابي المتطرف. وبتعدي السنين وبيعيشوا في سعادة وحب. بس الحلو ما بيكملش. روبي بتحس بتعب شديد في جسمها، وللأسف بتكون مصابة بالسرطان والعياذ بالله، ومش بيسيبها لحظة وبيفضل جنبها. وقبل ما تموت قالت له أنا ندمان على كل لحظة سبتك فيها. وبتموت وهي في حضنه يا عيني، بس بتفضل عايشة جواه. وكل يوم بيروح لها وبيحكي لها اللي حصل له في اليوم. ويوم بعد يوم ابنه بيخرجه من الحزن وبيغير حياته كلها، وبيدخله المدرسة